يشكي من الدعاره، ما يعالجولهش مشكل الدعاره، يسربيو له معلومات على انه الجزائر فيها دعاره باه يتكالما psychiquement. العياشي هذا يتكالما psychiquement كي يقولوا له الجزائر فيها دعاره. لو كان ينوض واحد مروكي الصباح ويكون فيه la diarrhée، la diarrhée، يبقى داخل خارج للطوالات، وامه تبغي تتهنى منه، تبغي t'éviter، زعما يمشي عند امه يقول لها فيا la diarrhée، تقول له والله لا حتى الجزائريين صبحت فيهم، والله لا حتى الجزائريين صبحت فيهم la diarrhée. يريح psychiquement، يريح normal psychiquement يريح. المملكة والمخزن داير للمراركه، داير لهم هكا. كاين ازمة تاع سكن في المروك، زعما سكان الحوز راهم برا وكاع، هيا كون يخرجوا مظاهرات شي يديروا لهم؟ في الجريدة هيسبراس وفي القنوات التلفزيونية يلونسيو لهم ازمة سكن في الجزائر. هي هما psychiquement يريحوا، psychiquement يريح العياش. كون يكون نايض فيه التولال العياشي هذا، كون يكون نايض فيه التولال ما يمشيش يداوي هذيك التولال اللي ناضت له، ولا يفتش على دواء باه يداوي التولال. قادر يمشي عند الطبيب في l'ordonnance، في l'ordonnance الطبيب شي يكتب له؟ يقول له حتى الجزائريين فيهم تولال. هذا الطبيب، طبيب يكتبها له في l'ordonnance للعياشي، هذه يداويه بها. هي يمشي هكا كيقراها، حتى الجزائريين فيهم تولال، اوف يريح psychiquement يريح. دايرين هكا. هي علاه مسكين، انا كنت حاسب زعما غالطين، كنا نفتحوا لهم la cam في les lives. انا وصلت درت فيديو، بقيت برا كي المهبول والناس تضحك عليا وانا نكاميري في compteur تاع الغاز، compteur تاع الغاز دار بدار. حسبوني كاع هذاك اللي يخلص الضو، ولا قال لك هذا اللي يخلص الضو والغاز جاي marqué. والله الا حسبوني هذاك اللي marqué. بقيت هكا داير فيديو برا في الدرب ويشهد عليا ربي، اقسم بالله العلي هذه النهار اللي جهلوني. وكنت حاسب، قلت بالك هيا قعدت ندور في الدرب على الديار هكا وكاميري، داير فيديو وكاميري في compteur تاع الغاز. هيا الدار اللي نلحق عندها يقعدوا يشوفوا فيا، حسبوني هذاك اللي marqué، يقول لك هذا هو اللي marqué الفاتورة. هيا ودرت لهم فيديو، عاود مشينا درنا لهم فيديو على الحليب. ساعة هما للمخزن يداويه psychiquement، وما هو الحقيقة راه يشوف فيها بعينيه. هو عارف اللي ما عندهش القدرات نتاع التغيير، ما يقدر يدير والو. هو يجي يلومك انت هنايا دروك. هو كيقرا هذيك التغريدة في هيسبراس بأن المملكة تنوي الصلح وتمد يد العطاء إلى الجزائر، والجزائريين يشوف ال live تاعي انا هكا نقول له لا ما معناش، الحدود تبقى مغلقة، عاود غلقها، عاود غلقها. شي يقول لك؟ يقول لك هادو ماشي مسلمين. يا ودي حرر روحك انت. ال problème نتاعك العياشي، الحاجة اللي ما راش باغي يفهمها نتايا، ال problème نتاعك ماشي الجزائر، المشكل نتاعك ماشي الجزائر، انت المشكل الكبير نتاعك هو العائلة العلوية، المشكل الكبير نتاعك هو المخزن. هذا هو الشيء اللي ماكش باغي تفهمه.